نعتذر عن استقبال الضيوف، لدينا طالب سادس. هو انا ضيف؟ انا من البيت اصلا. يابا دقيقة عيني. هلا ومساء الخير. هلا وحبيبتي، هلا ومرحبا، اهلا وسهلا. شلون؟ بالله عليك، ابوك كاتب لي هاي اللافتة نعتذر عن، والله سولف لها، سولف لها. انا من كنت مقدس ماكو بالسادس اعدادي، ادرس بنص اهلي، بنص الهوسه، بالهول ادرس والله. هسه ايش طلع جابر بن حيان؟ اشو عطال بطال وما براسك اي فايده. المهم شهر المراجعة، ايش خلصتي من مواد؟ ما خلصتي؟ خلصت احياء. لا يا احياء، شو احياء؟ الدرخيات خليهم بالاخير حتى لا تنسيهم. اي ادري، وخلصت رياضيات. لا لا يا رياضيات، مواد الفهم خليها بالاخير حتى لا ما ياخذن وقت هواي. خلصت كيمياء. لا كيمياء شنو، خليها بالاخير، قلت بالاخير ودعته. كلهم خليهم بالاخير، حتى انا خليني بالاخير، كلهم تخليهم بالاخير، لان شو تسوي؟ نقعد هنا نظل ندق ونرقص. الله وداعتك، شوف بنتك ماما ترى ما مسويه بعدها، ما مخلصة، ما مخلصة وداعتك. هسه كنت انا ببيت محمد، ابنه ما شاء الله مخلص مواد اكثر من بنتك. اي وها ورحت الزينب بنتها ما شاء الله ما شاء الله مخلصة المواد كلهن وقاعد تراجع من جديد، وهم رحت البيت اركان. ما شاء الله ما شاء الله، بنتها مكملتهن كلهن. لا لا ما طابة بكالوريا، هم مثل بنتك، هم خليها هاي برا بالباب، مو اقول لك هاي ما خلوها بس الكساله، اقول لك ما تقوم يعني تشققها حتى نقعد هنا ونرتاح وناخذ راحتنا. فوتي جوا، فوتي جوا، فوتي بنتي جوا، كملي قرايتي جوا، انت عيني. يلا شاي شاي. يلا برا برا. اي والله صدق برا البيت.